اللهم صل على سيدنا محمد. السلام. خلصنا العجينه بقى، وام احمد عماله تقطع الفطير اهو. بس والله شكله حلو يا ماما. دي فطير يا حبايبي ارضي. اسمه ايه؟ فطير ارضي. فطير ارضي. بخبزه على المطرحه يا حبايبي. فطير عايزه اقول لكم والله العظيم طعمه ملوش حل، احلى من الفطير اللي احنا بنشتريه بتاعنا الفطير المشلتت ده. لا حلو والله. قلنا نودع ايه؟ نودع الفطار بقى عشان خلاص هنبدا في الصيام. بكره هنسهق ايه؟ في الصيام هنسهق زفر وشوربه وحاجات من الحلوه دي. قلنا النهارده ايه، كل عام وانتم طيبين، الحبايب كلها جايه النهارده ومتجمعه. بعدين عشان انا مش هاكل النهارده محشي، ما رضوش يعملوا عشان تعبانه، ما رضوش يعملوا محشي النهارده. الحبايب كلها موجوده. قلنا ايه؟ لف يا عمار. لف الصينيه يا عمار. يعني دي الواحده بتبقى فطيره صح؟ بخبزه على المطرحه. بخبزه على المطرحه يا بنتي. ده حلو ريحته جميله. جميل. ده فطير اسمه فطير ايه؟ ارض. فطير ارض كده. مش التاني؟ ماشي مش مشكله يعني. كل عام وانتم بخير وتقعدوا له بخير يا رب جميعا. وعندنا صينيه رز معمر بقى، عايزه اقول لكم جوه ايه؟ يا روحي. رز معمر ده انا بموت فيه. شيل الخلقه دي يا حبيبتي كده. النهارده مقضين اليوم جوه اوضه الفرن بتاع ماما. كل عام وانتم بخير. النهارده كده الرز قلنا ايه؟ معمر بقى تستاهل بهو. قلنا كل سنه وانتم طيبين النهارده كده. بنودع الفطار بألف هنا وشفا للي ياكل يا رب. بألف هنا وشفا للي ياكل. كل سنه وانتم طيبين ويعود عليكم الايام بخير يا رب. يا رب تقعدوا بخير. واخر النهار بقى لسه الزينه زي ما قلنا لكم امبارح، الزينه بقى هناك في المكان ما احنا هنقعد ناكل. سلك. انتوا بتسيبها يا ماما ايه؟ حبايب. الحاجه خلصت بقى وبتسيبها حبايب. بحط حته سمنه بلد على حته قشطه على الوش. على الوش عشان ايه؟ قشطه خالص ينحرق. ماشي. شكله جميل عامل ازاي؟ حته سمنه على قشطه كده اهو. واخبز ده بقى. اول مره اعرف بيتعمل ازاي. ها؟ انا باكله بس اول مره اعرف بيتعمل ازاي. ونخبز بقى. انا هخبز بقى على المطرحه دلوقتي. هتشوفوني وانا بخبز بقى. هاتينه كده ونعمله. بس كده بس كده. كل عام وانتم بخير كده. هنعمل بقى اللف كله بقى على نفس الموضوع كده، على الوش كله كده اه ونخبزه صح؟ ونخبزه. بس كده تمام. نكمل بقى كله. يخبزوا على المطرحه. هنكمل كله غصبه ونخلص. طلعنا الفطير. بصوا يا بنت. طلع طري. عارفه الزبده كده؟ عامل زي الزبده بالظبط. ولا طعمه بقى؟ هدوق واقول لكم. ايه يا ماما؟ هدوق واقول لهم. ما هو ده بقى الفطير. اسمه الفطير الارضي. تعملوا ازاي كده؟ طب والله العظيم طعمه احلى من اي حاجه. والله محتاج واحد كده. حلو. هو كده. بنخبز على المطرحه. فطير اسمه فطير ارضي. احنا قلنا بقى نعمله كل النهارده اهو. وكل سنه وانتم طيبين، وتعالوا تغدوا معانا بقى النهارده. طيب.